كراتين اصلية مال 13 ومال 14، فراح العب لعبه. انا ذكي، راح احط موبايل صيني، هذا الموبايل الصيني، وانزل للولاية وراح اخبص العالم بيه، واعرف شلون اسلفنه، لان اني خطه عندي ما صايرة راح اسويه، وهاي الشغلة ما حد مسويها، واني خيالي وبيدي رمح، لان اي محل اطب له ما اخليه يقدر يفتح الجهاز، ابيعه جديد مسلفن. اني جهزته هسه وعندي كراتين 14 و15. اذا نجحت هاي العملية بالسوق الا اشتري السيارة جكساره، وان شاء الله انجحها، لان هاي خطه ما مطروقه، وانا عندي شقه وجاي اشتغل وهاي معداتي كاملة. خلنا نروح للسوق. واقف مصدوم في مرايتي، حبايبي اللي قتلوني في حكايتي بحاول. اخويا.